السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس جوجل فورم. إذا اليوم غادي نشوفوا كيفاش غنديروا لا ميزون باج ديال هاد الفورمولير ديالنا، يعني نعاودو نورغانيزيو سوا باغ دي تيتر سوا باغ دي سيكسيون. دونك باش نقادو الفورمولير ديالنا بلي سيكسيون غادي نجيو لا كيسيون اللي قبل لا سيكسيون اللي بغينا نديرو. باغ اكزومبل هنا ممكن نقسموا الفورمولير ديالنا لدو بارتي. دونك كاينه لا بارتي مثلا هاد الكونديداتور، الا لاحظتوا سيفيليتي نون برينون ادريس ايميل اي سي في. مثلا هنا غادي نهضروا على ليدونتيتي ديال هاد الكونديدا. دونك من بعد غادي نجيو لا بارتي هنايا ليماج، الكاليتي دو سيرفيس والكاليتي دو سيرفيس روندو بار لوتيل. مثلا حتى هاد لا دات دو نيسونس غادي نهزوها، غادي نديبلاسيوها نطلعوها مع لا بارتي ايدونتيتي. باغ اكزومبل نحطوها هنايا مور ايتا سيفيل. دونك هنايا كما قلنا كاينين دو سيكسيون. السيكسيون الاولى غنسميوها ايدونتيتي، السيكسيون الثانيه مثلا غنسميوها ساتيسفاكسيون باغ اكزومبل، وغادي نقادوها. دونك اول حاجه غادي نجيو نكليكيو هنا فوق كونديداتور وغادي نديرو اجوتي ان سيكسيون. دونك هاد لا سيكسيون خصنا نعطيوها ان نون. دونك لو نون ديالها هي باغ اكزومبل الاولى ايدونتيتي دو كونديدا باغ اكزومبل. دونك هذه هي لا بروميير سيكسيون ديالنا. لا دوزيام سيكسيون غادي نجيو مثلا من هنا، دونك غادي نكليكيو كما قلنا في اخر كيسيون من لا سيكسيون اللي قبل، وغادي نديرو اجوتي اون اوتر سيكسيون، وهنا نديرو نقولوا لو طو دو ساتيسفاكسيون. دونك هاد الفورمولير اللي لاحظتوا راه ماشي 100% يعني بحال بغينا نقولوا فيابل. دونك لاننا شويه درنا كونديدا شويه هضرنا على اللوطيل، حنا غير سي ان اكزومبل باش نوريو فيه شنو ممكن يدار. دونك ها انا ولاو عندي دو سيكسيون. دونك الا جيت بغيت ندير لابيرسو ديال هادشي، دونك هما غتلاحظوا بانه قسم ليا الفورمولير ديالي لدو سيكسيون. دونك ها هو الفورمولير كونديداتور، غادي نديرو سويفون، غادي تخرج ليا لا سيكسيون الاولى ها هي سميتها ايدونتيتي دي كونديدا. وغير اون فوا غادي يسالي ليدونتيتير غادي كليكي على سويفون، غيمشي لوطر سيكسيون يعني لا سيكسيون اللي من بعد. دونك هنا من بعد ممكن غادي نشوفوا بعد ما درنا لي سيكسيون كاين واحد لا بارتي واحده اخرى مثلا لي تيتر، ممكن اجوتيو دي تيتر. دونك اون فوا بغينا ناجوتيو لي تيتر، دونك غادي نجيو غادي نكليكيو البلاصه اللي بغينا ناجوتيو فيها ان تيتر. باغ اكزومبل نكليكيو فوق هاد ليماج ونجيو ونديرو اجوتي ان تيتر. دونك مثلا غادي نسميو هنايا هاد لو تيتر، دونك غادي نسميوه ساتيسفاكسيون مثلا، ساتيسفاكسيون باغ اكزومبل ساتيسفاكسيون. دونك بحال هكا ونجيو لهنا باغ اكزومبل نسميوه مثلا ناجوتيو عاوتاني ان تيتر واحد اخر غنسميوه دونك هنايا كاليتي دو سيرفيس. دونك باغ اكزومبل دونك هادشي راه غير الياتوار، يعني ماشي شي حاجه تنديروها بسميتو. دونك غادي نحاولوا نهزو هاد لو تيتر. دابا بغيت نوريكم كيفاش ممكن انني نهز لو تيتر نديبلاسيه ونحطوه هنايا قبل من هاد ليماج ديالي. دونك ها هي، دونك هادو هما لي دو تيتر اللي درت. دونك غادي نلاحظوا شنو هو الفرق ما بين اون سيكسيون وما بين ان تيتر. دونك غادي نرجعوا نديروا لابيرسو ديالنا. دونك ها هو، دونك كما قلت لكم سويفون. دونك غادي نكريو واحد الكونديدا باغ اكزومبل. دونك ها هو ليدونتيتي سي مسيو خالد باغ اكزومبل. هنايا حسن برينون، ادريس مثلا تيست. هنا سيفيليتي باغ اكزومبل سيليباتير. لا دات نيسونس le 1er janvier 1990 par exemple.
الايميل نعزلو هنايا شي ايميل كما كان نوعو. دونك نديرو مثلا test@gmail.com. نجيو هنا للسيفي نديرو اجوتي ان فيشي، ناخدو ان فيشي كما كان. دونك سيليكسيوني لو فيشي، ناخدو ان فيشي كما كان، ان فيشي وورد باغ اكزومبل. هذا ها هو درناه مثلا، ونديرو امبورتي. دونك اون فوا امبورتينا الفيشي ديالنا غادي نديرو سويفون باش ندوزو لا دوزيام سيكسيون. دونك الا لاحظتوا لو تيتر ها هو تيبان بحال هكا. دونك كاينه لا سيكسيون سميناها لوطو دو ساتيسفاكسيون، كاين فيها لو تيتر ساتيسفاكسيون، وهنايا كاينه الكاليتي دو سيرفيس، ها هي كاين الكاليتي دو سيرفيس هنايا. دونك لي تيتر ماشي بحال لي سيكسيون. دونك بقات لنا اون اوتر شوز حتى هي مهمه. الا بغينا باغ اكزومبل اجوتيو دي واحد لا باغ دو بروغريسيون، يعني السيد اللي تيبدا يعطينا لي ريبونس من بعد بغى يدير يشوف راسو فين وصل. دونك باش ما يبقاش ما يعرفش راسو فين غادي، مثلا نشوفوا ديك الفورمولير فين وصل فيه. دونك غادي نجيو لهنا لهاد لي 3 بوين البارامتر. دونك غادي نجيو البارامتر وغادي نجيو بريزونطاسيون، وغادي نديرو هنايا افيشي لا بار دو بروغريسيون. دونك انريجستري. دونك من بعد هانتوما غادي نشوفو لي سيكسيون ديالنا، غادي نجيو لابيرسو وغادي نشوفو. دونك ها هي لا بار دو بروغريسيون الاولى. دونك سويفون دوزيام سيكسيون، الا لاحظتوا هاد دوزيام بار دو بروغريسيون فين وصلت. دونك حتى تتسالي تتلقى لا تروازيام بار دو بروغريسيون. دونك هنا فين تتكون عندنا 3 sur 3. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا جزيلا على المتابعه.